صاحبي اللي راكب موراه بقاو شي نقاش معاهم، بغاو يضربوه، زادوا مشاو بحالهم. داخل عملوا الدور على ال rond-point، داروا قصدوه، ياخذ دخل بومبا، هو شاد عليه وحشاه في الحديد بصاري. واحد مهرس هو في الطبيب مسكين، نصو من رجلو من الركبه. ولدي رحمه الله مسكين تفنى اليوم. ديك بيجو 208 جا معايا دايز، كان عياديني انا في الاول. ياخر اللي كان مع الضحية حاتم كان معاه، قال له عيب بلاتي عليك، تما باش وقعت شجرة بيناتهم، قال له عيب بلاتي عليك. ياخر ما عجباتوشي صافي، ديك الساعة صدر في ال rond-point، مشى تبعهم، هما مشاو بحالهم لبومبا، وانا درت بحالي في ال rond-point، كملت الطريق بحالي، وهو دار عندهم ديك بيجو 208 ومشى عندهم ضرب. العائلة 19 عام بوبراي باقي ما شاف في حياته والو. ملي كنطالبوا بالحق بالعايل، هو حقه عند الله، حنا عارفين الحق عند الله، راه عمرو يفلت، عمرو يرتاح في حياته، والموت عزيزه عند الله، ولكن حنا خصنا نشوفوا هاد الخانة هذه تشب. ما عندنا ما نعملوا، الدعوة بهم الله، ضيعنا في الاخ ديالنا. انا بابا الضحية مسكين، عرف السيد ماشي يفطروا هي وضرب بالطوموبيل نهار الجمعة والسبت والحد اليوم الاثنين، هذه ربيه الود ناس مسكين ناس، وياخذ في الطيب مهرس نصو من رجلو، وما كاين حتى شي حاجة حتى شي خبر. حنا كنخدموا كاميرات مرتفع ضربوا كاميرات، كيف بومبا، كيف الستوب، كيف العمارة، كيف البقالة، فين ما مشيتي كاين كاميرات. والسيد باقي ما جبرناش. واش حنا غادي نوقفوا هاد الطوموبيلات كاملين 208 كاملة توقف؟ ما فهمتش يا سيدي، الله يجازيكم بخير. عمري 19 عام مسكين ولدي 19 عام، لا علم مخدر ما كيكمي والرياضي، والله عمره ولد الحي كامل كيعرفوه. وفراسنا هاد الناس هادو كاينين في الحي اللي يضربوا هاد السيد هذا. الله يجازيكم بخير، وقفوا معنا. لا سيدي، قاسيني قاس في ال rond-point بني ما كذا النفق، الصاحب اللي راكب موراه بقاو شي نقاش معاهم، بغاو يضربوه، زادوا مشاو بحالهم. داخل عملوا الدور على ال rond-point، داروا قصدوهم، ياخذ دخل بومبا، هو شاد عليه وحشاه في الحديد بصاري، شد عليه ضربه، ما ضربوش من اللور، جنب جنبيه صافي، جاب الله رحمه. واحد مهرس هو في الطبيب مسكين، نصو من رجلو من الركبة. ولدي رحمه الله مسكين تفنى اليوم نهار السنين في الدور. انا ماشي في المرقه، با غنمشي في مع الدراري الحومه، الجيران هاد الدراري الجيران تقدر بعضياتهم كاملين الجيران مساكن، كل واحد كيعمل الشغل ديالو، كل واحد شغلو. جاو غنمشي فطور زعما ما تاسو فطور تاسو ديالو، كل واحد دا فطيور ديالو مع يماه. قسمين تما كان قبل المغرب 26 ثانية. لا بالله تيسر، حنا باقي كنفطرو، عيطونا طلعنا محمد الخامس. جاو الناس ديال حوادث السير، حوادث السير بعد جاو مقاطعة الدائرة البوليس، قالوا هادشي ما بقاش إلى حوادث السير، هذه ولات جريمة حنا كنتكلفوا بها. ولحد الآن باقي ما شفنا والو سيدي، لا من حوادث السير ولا من، ومساكن الله يعاونهم، الله يعاونوهم، طلبوا الله خير. بس كاين الدراري تمايا، كاين الدراري تما كانوا معاهم وجاو شافوا وكلشي باين، ها الكاميرات، غير الا هربوا من الحق وصافي. والطوموبيل 208 بيجو في الكري، بان هو خصو هذا السيد هذا خصو يتربى. ماذا هذا دايما الله هاد الامة، هاد العائلة والناس ديال الحي كامل عائلة. هاد الولد خصو يتربى، علاش يجي يتربى يمشي واحد وقع عدم متعدي مسكين، لا نصو لا ركبه لا رجلو. انا بعدي بني دا وحده ديالو مشى مسكين الله يرحمه الله يخليه، هذا يبقى معدل على مسكين ساهو. حنايا كنا ماشيين مع بعضنا عامين واحد في الطور جماعي، انا وحاتم ودرية الحومه. صدق حنايا مي تفاهمنا مع بعضنا، كنا كنوجدو، هودنا الفطور، هودينا واحد 10 دقائق قبل المغرب، هودنا مشينا نعمرو l'essence، دخلنا station ديال كاستيا ما جبرناش فيها l'essence. كنا ثلاثة بينا ثلاثة د المواطر وستة بينا الدراري. صدق مي ما جبرناش l'essence، حنايا قلنا راه نمشيو بومبا ديال الموظفين. مي مشينا حنا ماشيين بحال غنشبرو طرامبيات ازايله، حنا ماشيين غنطلعو ال rond-point بني مكادا. صدق هاديك ديك بيجو 208 جا معايا دايز، كان عياديني انا في الاول، مي كان عياديني ياخر اللي كان مع الضحية حاتم كان معاه، قال له عيب بلاتي عليك، تما باش وقعت شجرة بيناتهم، قال له عيب بلاتي عليك. ياخر ما عجباتوشي صافي، ديك الساعة صدر في ال rond-point، مشى تبعهم، هما مشاو بحالهم لبومبا، وانا درت بحالي في ال rond-point، كملت الطريق بحالي، وهو دار عندهم ديك بيجو 208 ومشى عندهم ضرب. حنايا هودنا نفطروا صافي، ما عارفينش يعني وقعت كسيده ولا شي حاجه. انا بالموتور ديالي كنت mais هودنا مرقاله، كنصوني على الدراري ما كيجاوبني حتى واحد. كنقول كيفاش هادشي هذا ما كيجاوبني، وقيلا رجعوا للديور ديالو. وديك الساعة صونيت على العائل اللي كان معنا يا اخر، قال لي الو حنا في l'ambulance وقعت كسيده. قلت له كيف وقعت كسيده؟ ما فهمتش. مشينا محمد الخامس جبرنا هاد الكسيده هادي تما، جبرنا هذيك الساعات كان باقي يلاه يدخلوه محمد الخامس، كان باقي مضروب، ويا اخر تضرب من الركبة ديالو، عملوا له الحدايد، عمل العمليه. وحاتم خانه بحال خانه، ما عندنا ما نعملوا. الدعوة بهم الله، ضيعنا في الاخ ديالنا، كنطالبوا منه الدعوة بهم الله. الا ما تجبرش الدعوة بهم الله، كاينه كاميرات في ال rond-point كاستيا، كاينه كلشي، كنتسناو غير المخزن يعمل شغله. تنقول لك الموت ديالو راه جانا ماشي فجأة، جانا صعيب بزاف بزاف بزاف. انا شفتو الله خارج من هنايا بوري ماشي يفطر، قال لي انا ماشي نفطر، قلت له رد بال على راسك الله يتقبل. مشى خرج من هنايا صافي، دازت شي ساعة الله هرب هيداك، عيطوا لي قالوا لي راه عمل كسيده. طلعنا لمحمد الخامس، الحالة ديالو يرثى لها، واحد الحالة الصراحة ما يقدر يشوفو حتى شي واحد. جاتو الضربة في الروح ديالو من تحت تفرح. ايوا ديناه من الطبيب، الطبيب شاف له ديك الدم هواد بزاف، ومحمد الخامس ما قدروا يعملوا والو، بحال نقول لك كبر عليهم السوق، ما قالوا لنا والو. ديك الساعة خلاوه ساعة الله رب هو كينزف، نزف اللي نزف، ديك النزيف اللي نزف هو خلاه كان هو واعي في الاول، في الاخر غاب على الوعي ديالو. عاد قال لك حنايا عيطنا للمستشفى الجامعي محمد السادس اللي في داخله l'autoroute، قال لك يجي الطبيب l'ambulance باش يديوه شي عمليه، حيت العرق قال لك العرق قلب تادالو كبير. زعما حنا ما نقدروا نعملوا والو في محمد الخامس، مع العلم حنا قبل بساعة الله ما قالوا لنا والو. ضروري ايه انتم كتعرفوا حنا الحمد لله معروف الطب ديالنا حنايا، الصحة ديالنا. المهم كان اهمال، وهذا الاهمال كبير، يعني كان حنا ما ندخلوش في قضاء الله عز وجل، يعني هذا مكتاب عليه، هو النهار اللي خلق راه معروف هيموت دابا، ولكن اسباب، كاين الاسباب اللي كتكون هما هملوه. ساعة الله كان في امكانهم الله نزل من l'ambulance، شفتي ما قدرش عليه، ما صافي pointé في l'ambulance، قلنا راه نديوه ديوه clinique، حنا قادرين نديوه في مكان، ما تحركناش. هرب هرب، وكنسقسيو المخزن كيقول لك حنا خدامين. فين هي الخدمة؟ خدامين، قتلونا بخدامين. جاو عندنا من الطبيب شافوا العمليه، شافوا الحالة ديالو، هما شافوه. الدائرة الخامسة طلعوا من المستشفى الجامعي ودخلوا شافوا العملية هايد، قال لك حنا شفنا العملية وهذاك في الاخر هاودوا. ما فين هي الخدمة؟ لان القضية دي كبيره، دي قضية خصها ترجع للراي العام، فهمتي؟ حنا كنطالبوا بالحق ديال العايل، هو حقه عند الله، حنا عارفين الحق عند الله، راه عمره يفلت، عمره يرتاح في حياته، والموت عزيزه عند الله. ولكن حنا خصنا نشوفوا هاد خانه هذه تشبر ونعرف. ما يمكنش انت زرع عليك كاميرا في طنجه كاملة غتحرف لك تشبر في الطوموبيل. واش هذه العقل كتخون العقل هذه؟ والله يا اخي، السيد كيقتل في طنجه كيشبروا في اكادير، ملي كيبغيو يخدموا هما. او لا الا وقعت شي حاجة بغى هاد العائلة يخبع زعما، ولكن لا، حنا نتابعوا الحق ديالنا والحق حاتم ان شاء الله نجيبوه باش ما كان. دابا القضية خصو بنادم، فهمتي، يعني توصل طنجاوه كاملين يعني بارطاجيو باش الحاجه، يعني كل ما حاجة كبرت كبرت صغار، باش نجربوا الحل. هاد العائلة هذا ضربوا قتلوا رزا في الشباب ديالو ورزا يماه فيه بوبريه ولي عندها، فهمتي؟ العائلة هو كلشي. العائلة هذا 19 عام بوبران، باقي ما شاف في حياته والو، باقي ما شاف في حياته والو، كيصلي الصلاة ديالو، عمرو اذى شي واحد. الجيران كاملين سقسيهم دابا دور في الحوم، ماشي في هنايا، خرج برا الحومه، العائلة برا الحومه معروف، العائل الله يعمرها سلعه، فهمتي؟ انا ربيتو على يدي، هذيك خاي صغير، فهمتيني؟ يعني انا خصني الحق خاي يجي، نعرفوا هاد خاني شكون هو، ما نعاقبوش. حنايا كنلتجئوا للقانون ديالنا، هو اللي يعمل المجرى ديالو، يشوفنا الحل اقرب وسط، خصنا يتيمنا.